أري إجزاء يا جماعة أري جلسوا شيء إندي بجاجال ما لترو ده كم أجي نيجي إجزاء أري جلسوا نقول تيسا نام كاركوت إندي تندم بدبرو دري بكيتي ما كاميرا بريتو مالكس إذا تريند ما جلسوا أشوف أيجس موت وارد يقول لهم يالكسوت جيم بتقعد الدنيا أنت ولا تيسا راسم أنت نزيل الجملة دي مان